بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بنستكمل شرح تشابتر 1 وبنعرض النهارده للماشين تايبس النوع الثاني اللي هو ايه الميلينج ماشين. النهارده نشوف اللي قدامنا ده، عايزين نعرف في الميلينج ماشين المين اكسيس اوف دي سي فريم اللي هو الفيرتيكال ميلينج ماشين. ليه سميناه السي فريم؟ لان عندي هو مكون من 3 اجزاء. هنلاقي عندنا هنا البيد ده رقم 1، وبعدين الكولم ده رقم 2، وبعدين عندي رقم 3 اللي هو الهيد ستوك. لو مشينا بالقلم كده هنلاقي ان هو مكون للسي فريم. اوكي، للسي فريم هذا الشكل. انا اللي يهمني نعرف ذا مين اكسيس، المين اكسيس بتاعت هذه الماشين اللي هي الفيرتيكال ميلينج ماشين او السي فريم ميلينج ماشين. انا عندي I have got 3 اكسيس، 3 مين اكسيس اللي هم اكس وواي وزد. احنا هنا بعد ما عرفنا 3 مين اكسيس، ايه اللي انا عايز اعمله؟ انا عايز اعمل بروجرامنج للتول اللي هو باللون الاصفر ده، التول اللي هو السبندل، او السبندل هو اللي قدامنا اللي راكب فيه التول هنا. فبيقول لي هنا طب هنا انا التول اللي قدامي في الاكس واي does not move in x and y اكسيز، ما بيتحركش فيهم. هو بيتحرك اب اند داون في الزد. يبقى الزد سهل ان هو عندنا الحركه اب اند داون اهي زد بلس، يبقى the tool move up toward the spindle، وزد ماينس the tool away from the spindle. خلصنا من من الزد. انما تعالى هنا للاكس والواي اكسيز هنبرمجهم ازاي، او هنعرف التول موشن بيتحرك فيهم ازاي. قال لي طب تعالى كده نبص بقى نقول لك لو انا عايز احرك التول ده في اتجاه الاكس ماينس اهو، لو انا عايز امشي في اتجاه الاكس ماينس، هو مين اللي بيتحرك؟ قال لي اللي بيتحرك بقى هنا مين؟ التيبل. ادي التيبل هي اللي بتتحرك. فالتيبل دي بتتحرك ازاي؟ اهي بتتحرك اهي كده وكده، او بتتحرك في الاتجاه ده كده وفي الاتجاه ده كده. خلاص، يبقى دي حركه التيبل. خلاص، فبيقول لي حركه التيبل دي لو انا بقى خليني طب واحده واحده، لو انا عايز احرك التول في الاكس ماينس يبقى انا محتاج قال لي if you want to get x minus لابد ان انا اعمل the table must move to the right. يبقى التيبل لابد انها تمشي في هذا الاتجاه. طيب if I want to make the tool moves to x plus يبقى نعمل قال لي يبقى the table must move to the left. طيب يبقى كده ده الاكس اكسس. طب تعالى الواي اكسس، لو انا عايز اخلي التول موشن in y minus اعمل قال لي the table must move towards the column، تروح ناحية الكولم. ولو عايز اخلي التول موشن in y plus يبقى لازم the table must move away from the column، تبعد عن الكولم. يبقى كده دي الطريقة اللي هنعمل بيها البروجرامنج التول موشن. تعال نشوف الكلام ده اهو. فبيقول لي the main axis tool motion in C frame vertical milling machine. قال لي البروجرامر should view polarity as if the tool is moving in all axes. يبقى انا لازم اعمل البروجرامنج بتاعي كأن التول بيتحرك في الثلاث اتجاهات، لان احنا عندنا قلنا 3 axes. قال لي لا بقى the tool does not actually move in x and y axes في في الفيرتيكال ميلينج ماشين سي فريم. طيب قال لي مين اللي بيتحرك؟ the table moves to form x and y axes. طيب بما ان التيبل هي بتتحرك، انا عايز بقى اخد الحركات بتاعت اكس بلس واكس ماينس وواي بلس وواي ماينس اجيبهم ازاي؟ فقال لي to get motion that makes tool move to the right x او الاكس بلس the table must move to the left زي ما شرح على السلايد اللي فات. طيب so table motion to the left is x plus and table motion to the right is x minus. بيقول لي the same confusion will exist for the y-axis. To get motion that make the tool move toward the column اللي هو y plus يبقى the table must move away from the column. So table motion away from the column is y plus and table motion towards
the column is y minus. طب اما الزد فبيقول لك ايه no such confusion will exist with the z axis since the tool actually does move up to form z plus and down to form z minus along with the z axis headstock motion. خلاص تعالوا نعمل تلخيص لهذا الكلام كله. فبيقول ايه the milling machine can be programmed on 3 axes. the x-axis control the table movement left or right. The y-axis control the table movement towards or away from the column. The z-axis control vertical up or down movement of the spindle.